صل يا ربي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وآل كل أجمعين والحمد لله رب العالمين. على أشرف العالمين سيدنا محمد الصلوات، على أفضل العالمين سيدنا محمد الصلوات، على أكمل العالمين سيدنا محمد الصلوات. صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله جميع خلقه على محمد وعلى آل محمد عليه وعليهم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ورضي الله تبارك وتعالى عن سادتنا أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين بهم بإحسان، وعن الأئمة المجتهدين الماضين، وعن العلماء المتقين، وعن الأولياء الصالحين، وعن مشايخنا في الطريقة النقشبندية العالية قدس الله تعالى أرواحهم الزكية، ونور الله تعالى أضيعتهم المباركة، وأعاد الله تعالى علينا ببركاتهم وفيوضاتهم دائما، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.